بكى على الحسين في السفينة، عيسى بكى على الحسين، موسى بكى على الحسين صلوات الله وسلامه عليه، بكى عليه مكررا، وذكره الله سبحانه وتعالى في مناجاته. زين، إبراهيم مر على أرض كربلاء فسقط من فرسه وخرج منه الدم. شوف التفت لي، خرج منه الدم، خرج منه شنو؟ الدم. هذا اللي يعني إشارة إلى أن الله سبحانه وتعالى رغب في الجزع على الإمام الحسين قبل الحادثة، فقال يا إلهي هل أذنبت ذنبا؟ هذه عقوبة؟ قال لا، ولكن في هذه الأرض يقتل الحسين، فرخ البتول ابن النبي، نبي آخر الزمان، وقد سال دمك موافقة لدمه. فبكى على الحسين ولعن قاتل. حديث طويل. وبكي على الحسين قبل المقتل،